مرحبا. عمرك شفت مشكلة تجيك بوقت انت اصلا طالع روحك من المشاكل؟ يعني طالع روحك من المشاكل. تدرون ليش العراقي من تزيد عليه يقول كانت عايزة والتمت؟ كلمة عايزة هي يعني معناها ناقصة، والمثل اصلا يتكلم عن الناقصة اللي كملت، يعني كانت كامل، يعني شلون كانت عايزة والتمت. المهم يعني المثل، يعني المصيبة كانت محتاجة بس هاي الشغلة البسيطة حتى تكتمل اللوحة الحزينة على قولتهم. تستخدم من السيارات تعطل وانت ما عندك فلوس ويجيك ابو المرور يغرمك فوقاها، او من الدنيا تمطر وانت ناس الشباك والناس الشباك مفتوح والكهرباء تطفى. هنا العراقي يبتسم بسخرية من القدر ويقول كانت عايزة والتمت. هسه بصراحة شنو آخر شغلة صارت وياكم وخلتكم تقولون كانت عايزة والتمت؟ احكوا لنا مغامراتكم الحزينة بالتعليقات. تابعوني باكر وعندي مثل أصله راح يعجبكم. في الله.